السلام عليكم ومرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد وين راح نحكيو فيه على لو فوكابولير. دونك باينة ابخي افوار تيرميني سيت فيديو راح تكون عندكم اون تري بون كومبريونسيون على هاد لي كيستيون. ما تنساوش ديرو بوز، ديو لي نوت s'il faut, et n'oubliez pas que chacun avance à son propre rythme et il est inutile de se comparer aux autres. ندخلوا على ربي بسم الله. اليوم راح نحكيو على هذا الفوكابولير، والكلمة الأولى اللي راح نشوفوها في هاد لا فيديو سي لو مو سبريد. راح نسمعوه بزاف. لو سبريد سي سكو فو فاكتور البروكر تاعكم et c'est l'écart de prix entre deux devises. Je m'explique. كي تروح تشري une devise, par exemple, un achat sur euro USD, dès le prix d'achat, le prix de vente, راح يخرج لك لو سبريد. راح تلقاه par exemple 1,4 pips, 2,5, etc. حاجة خفيفة. ولا نشوفوها اون بعدا في لابليكاسيون ميتا تريدر، نوريكم وين تقراو ديريكت شحال كاين ليكار، شحال كاين لو سبريد ديريكتومون ليكار هذاك. il est mentionné في l'application تاع MetaTrader بلا ما تحسبوه يعني. مي اذا ما لقيتوش ولا حابين تحسبوه باينه ديروا ليكا لا سوستراكسيون بين لي دو بري، تنقصوا هذه من هذه. نروحوا نشوفوا لو مو فولاتيليتي، نهتموا بها دوكا. فولاتيليتي نشوفوها في لي غرافيك. اوكي، هنا عندنا une faible volatilité وهنا عندنا une forte volatilité. نشوفوها في لي موفمون. اوكي، نقولوا عندنا une forte volatilité كي المارشي يتبدل رابيدمون. اوكي، تما يكونوا نرماركيو هكذا دي غران موفمون. وهنا سي البارادي دي تريدر، سي لا فيت. علاش؟ سي الميور مومون بور تريدي. كاين بزاف لي زوبورتونيتي ا سيزير. ونقولوا يا اون فابل فولاتيليتي كيما لهنا ولا لهنا ولا لهنا. كي يكون المارشي ثقيل وكاين لي موفمون صغار، وهذا هو الكوشمار تاع لي تريدر باش نصارحكم، خاطش ما كاش بزاف لي زوبورتونيتي اي سي لو بير مومون بور تريدي. دونك كي تشوف المارشي ثقيل فو ميو ريح بعيد عليه. نهضروا دوكا على لا ليكيديتي. اوكي، لا ليكيديتي هي واش يمثل لي زانفستيسور sur un trade en particulier. اوكي، نقولوا يا اون فورت يا اون فابل ولا اون فورت يا اون فابل فولاتيليتي كيكونوا لي بارتيسيبون ناقصين. اوكي، ou l'axe, il y a une forte liquidité qui connaît beaucoup de participants sur le marché et c'est le meilleur moment pour trader. D'accord. حاجة واحدة أخرى نقولوا ملاحظة généralement تكون une forte liquidité في الوقت اللي يكونوا فيه لي زانونس ايكونوميك. على هذه لازم ناخدوها بعين الاعتبار. D'accord. Que ce soit تبع لي زانفو ولا لا il est important تعرف وقتاش كاين دي زيفينمون ماجور باش توجد روحك. داكوغ. الكلمة الأخرى اللي راح نستعملوها في الفوكابولير تاعنا سي لو مو فوليوم. اوكي، وشنو هو الفوليوم؟ le volume هذا يمثل les échanges mis en place par les participants في المارشي. اوكي، نقولوا يا ان فور فوليوم كي يكونوا لي بارتيسيبون في المارشي يديروا بزاف لي زيشونج. اوكي، dans certaines paires de devises. ولا ان فابل فوليوم كي ما يكونوش بزاف لي زيشونج افيكتوي، ولا في بيريود تاع لي فاكونس، ولا في لا فان تاع لا سيسيون تاع لندر، ولا في الديبي تاع لا سيسيون تاع سيدني. هنا يكون الفوليوم ناقص. اوكي،
ودوك نشوفو نهضرو على لي ديفيرونت سيسيون تاع تريدينغ. الحاجه الاولى اللي لازم نعرفوها سي كاين كات برينسيبال سيسيون تاع تريدينغ. اوكي، عندنا لا سيسيون تاع سيدني، عندنا لا سيسيون تاع طوكيو، لا سيسيون تاع لندن، ولا سيسيون تاع نيويورك. سيدني تبدا نشوفوهم مليح دوك نهضروا عليهم بيان. نبداو بلا سيسيون تاع سيدني. لا سيسيون تاع سيدني في المارشي تاع الفوركس نعتبروها لوفرتور، الافتتاح الرسمي للمارشي. هي الصغيره والكالم كامل في لي سيسيون. اوكي، لي بير لي كي سون افيكتي سي لي بير اي يو دي et les paires NZD. Ok, le dollar australien et le dollar néo-zélandais. هما les paires اللي عندهم le volume على خاطرش هاد لا سيسيون تابعة الاقتصاد تاع هاد البلدان هادوما. داكور، ومن بعد مور لا سيسيون تاع سيدني تجينا لا سيسيون، نروحو نشوفو لا سيسيون تاع طوكيو اللي تبدا من 12 تاع الليل وتخلص على 9 تاع الصباح. هذه سي لا دوزيام سيسيون sur le marché. Ok, Tokyo تمثل 6% من les échanges. C'est donc la troisième centre mondial تاع les échanges. D'accord. على خاطرش لو ين هو لا devise la troisième la plus échangée, la plus tradée sur le marché du forex كما شفناها في لي فيديو بريسيدونت. هاد الزوج تاع لي سيسيون اللي هضرنا عليهم طوكيو وسيدني داخلين في زوج في لا سيسيون ازياتيك، عيطوا لها لا سيسيون ازياتيك ولا داكشي يسميها. اوكي، في هاد الوقت لو سبريد يكون طالع على خاطرش لي بروكر يتروف دي ديفيكولتي باش يبدلوا لا دوفيز تاعكم كونتر اون اوتر. داكور، اون باك نروحوا لا تروازيام سيسيون اللي هي الكبيره كامل في المارشي تاع الفوركس. سي لا سيسيون تاع لندن، تبدا على 8 تاع الصباح وتخلص على 5 اللي ماش دايرينها على 4. شي با بوركوا 4 على 5 كل واحد كيفاش يشوفها. سي لا تروازيام سيسيون دون اون جورني دو تريدينغ، وهي الكبيره واللي فيها بزاف لا فولاتيليتي في لي سيسيون. اوكي، لي دوفيز العملات اللي يتاثروا بها بزاف تلقاو لو جي بي بي، لورو، لو فرون سويس، اكسيتيرا اكسيتيرا. هادوما الثلاثه اللي بزاف تما شغل اللي يكون فيهم لو فوليوم. elle représente 34% des échanges sur le forex. نقدر ننصحكم بحاجه، نقدروا في لا سيسيون ازياتيك، في لا سيسيون كي نقول لا سيسيون ازياتيك سي طوكيو اي سيدني. في لا سيسيون ازياتيك تقدر توجد روحك باسكو في لا سيسيون تاع لندن ماشي تاع بلانيفيكاسيون. اوكي، هنا لازم تكون واجد باش تدخل في المارشي دي بريفيرونس. هنا دير لاناليز تاعك وهنا تريدي ديريكتومون. اوكي، اون باك مور لندن جينا لا سيسيون تاع نيويورك. هذه تان سيسيون كبيره تبدا على الوحده تخلص ا 22 على 10 فوالا. وموراها نولو لا سيسيون تاع سيدني باسكو المارشي تاع الفوركس مفتوح 24 heures sur 24. 85% des échanges يدخلوا في الدولار كما شفنا في لي فيديو بريسيدونت. تما يقدر يكون فيها دي غران موفمون تاني، وراح يكون عندنا دي زانونس ايكونوميك امبورطونت في الديبي تاع لا سيسيون جينيرالمون. اوكي، لي ديفيز اللي يتاثروا بهاد لا سيسيون سي l'USD اس دي et le CAD, le dollar américain et le dollar canadien. اوكي صح. دوكا هضرنا على لي 4 سيسيون دو تريدينغ. السؤال المطروح وشنو هي لا ميور بيريود بور تريدي. اوكي، la meilleure période pour trader c'est généralement le chevauchement. نعيطوا لها هكذا le chevauchement تاع دو سيسيون باسكو كيما رانا نشوفوا لهنايا في لا فان تاع لا سيسيون تاع طوكيو تبدا لا سيسيون تاع لندن. طوكيو تخلص على 9
لندن تبدا على 8 عندنا هاد الساعة من 8 ل 9 يا ان شوفوشمون. اوكي. آه لو شوفوشمون تاع دو سيسيون راح يكون فيه اون فورت فولاتيليتي، راح تكون فيه اون فورت ليكيديتي، وراح يكون فيه ان فور فوليوم. اوكي. لو ميور شوفوشمون اللي ننصحكم به سي لو شوفوشمون تاع لندن مع تاع نيويورك. هاد لو شوفوشمون هذا راح يكون فيه بزاف لا ليكيديتي، دونك راح تكون فيه لي زوبورتونيتي يكونوا بزاف. وقتاش لو بيغ مومون مانتنون بور تريدي؟ جينيرالمون سي مور 18 heures. يعني كي يخلص هاد لو شوفوشمون هذا تاع 18 heures ما كاش لا ليكيديتي. كي تبدا لا سيسيون تاع سيدني حتى تاع طوكيو تانيك ما كاش فورت ليكيديتي من هاد من 22 حتى ل 12 تاع الليل تانيك ما كاش لي زوبورتونيتي بزاف ا سيزير. لي زورار اور شوفوشمون تانيك ما فيهمش. سي لي بيغ مومون بور تريدي. و لي فاكونس تانيك سي لي بيغ مومون بور تريدي. لو دانيي مو اللي نكملو به هاد لا فيديو باش ما تخرجش طويله بزاف سي لا كونسوليداسيون. كلمه واحده اخرى سي لا كونسوليداسيون. لا كونسوليداسيون هادي كي ما يصراش حاجه كبيره في المارشي، اذا دخلنا نشوفوا الجرافيك ولقينا اون كونسوليداسيون نشوفوا بلي لو بري راهو يطلع ويهبط يطلع ويهبط بلا ما يلحق ان اوبجيكتيف بريسي. معناتها لهنا فو ميو ما تدخلش. اوكي. وقتاش نشوفوا هاد لا كونسوليداسيون؟ نشوفوها جينيرالمون à 18 heures juste مور لا فان تاع لو شوفوشمون تاع لندن مع نيويورك. نشوفوا بلي المارشي لي موفمون تاعو تقال ودخلنا في لا كونسوليداسيون. نعطيو اكزومبل نروحو نحوسو على كونسوليداسيون. لك لا كونسوليداسيون تبدا من هنايا من كيما قلت لكم ا 18 heures. 18 heures وروح يا اون كونسوليداسيون في هاد لا بيريود هاديا كيف كل يوم ماشي غير البارح ولا 18 heures 18 heures نقولو لهنايا 17 heures حتى لا سيسيون تاع هاد لي موفمون هادوما. شوفوا بلي البخي ما عندوش اوبجيكتيف، هبط هبط عاود ولا البلاصتو. هاد لو موفمون هدايا نسموه اون كونسوليداسيون. هذا اون كونسوليداسيون. هذا سا كونسوليد. نشوفوا يعني في كاع لي زينيتي طون كاين لا كونسوليداسيون مي بور ان داي تريدر ولا نلقاوها جينيرالمون في لا فان تاع لو شوفوشمون. C'était tout pour cette vidéo. ان شاء الله جازت خفيفه، واذا ما فهمتوش عفسه ولا اكتبوها لي في لي كومونتير. سلام.